والمفروض نلتفت ما نقدرش نقول هنا. وحكايه ان هو بيقول لك انه لا تفسروا انتم صامتون، انا بقول سيبنا انا اتدخل ونقول انتم صامدون مش صامتون. لا، انتم صامدون بالدال. بالدال مش التاء يا استاذ امين. احنا في لحظه صمود تاريخي، واحنا نشكر لحضرتك كل محبتك، لكن نحن لا نتوقع المزيد من الحكمه او نتوقع المزيد من النصائح. ما تتفضل حضرتك، مصر محتاجه لك، وتفضل خدت جنسيه النمسا ولا جنسيه الدوله اللي انت فيها، اتفضل اقعد معانا 6 شهور في مصر هنا انت وكل اخواننا اللي بره، وشيلوا معانا في المعركه دي بدل ما انتوا قاعدين تدونا نصائح احنا بنشكركم عليها لكن ارجوكم لا تثقلوا علينا، لان احنا مغروزين في ده وعايشين ماشيين شايلين ارواحنا على اكتافنا، ما احناش عايشين يعني في النعيم اللي انتوا فيه. شكرا، ربنا يديم عليكم النعيم، لكن احنا برضو مش بنهرج في مصر. شكرا جزيلا استاذ نبيل، نورتنا. شكرا واسف اني انفعلت في الاخر. لا أبداً. بس انا بقول له ان احنا هنا ماشيين شايلين ارواحنا على ايدينا، كل انا وانت. ده حقيقي، ده حقيقي. انا نبيل المسلم وايهاب المسيحي، كل واحد فينا ماشي شايل صليبه، وهنعدي ان شاء الله. وهتعدي، احنا عندنا وعد رباني، لان الهنا بالظبط، لان الهنا بيحب مصر وسايب فيها تراكم حضاري. عندنا وعي هذا الشعب، معانا وعد رباني، معانا وعد من ربنا في كل كتبه المقدسه ان هذه البلد بلد استثنائيه. شكرا.